ربوا جوا هونيك وطلعوا لبرا. بس بس طلعوا لبرا. بعدنا. الله اكبر داريا. هلا اجيت معلم والله. هلا هلا اجيت. وين كنت اثنين كمشور؟ كمشور مش انا مسلم حالي ما. مو وين انت شو اسمك؟ ما ضربت لانه باروتك مضروبة يا حمار، شفت انا باروتك؟ لو باروتك مو مضروبة شو اسمك؟ والله ما ضربتني يا معلم. ما ضربت لانه باروتك مضروبة. انا جيت لهون. شو اسمك؟ مو وين؟ احمد العيفان من ريف حلب من. كذاب. المصحف يا معلم. روح شباب. خذوا خذوا. انا ما ضربت والله. كنت بالبناية فوق. في حبلي في حبلي معلمي والله العظيم. هاي البدلة، هاي البدلة تبع عساكر عادية هاي. والله هن سلمونا اياهم والله. هن سلموك اياها؟ عم بسألك طلعت من الابو لتحت لعنا؟ كذاب كذاب، بدلته مو بدلة عسكري عادي. لا لا مو عسكري عادي هذا. انت وين كنت متخبي؟ فوق في حدا بالبناي؟ ما بعرف، ما شفت حدا يا معلم. انا مجموعتك كانوا خمسة على اساسك. خمسة تحت بالابو. هلا بالابو في عالم؟ في خمسة. ايه.